رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه أما بعد. فقد كنا بفضل الله تبارك وتعالى في كتاب عمدة الفقه تكلمنا عن أحكام المفطرين في رمضان، والآن نتكلم عن ما يفسد الصيام. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ومن أكل أو شرب أو استعطى. طبعا أكل معروف وشرب معروف أيضا، فمن أكل أو شرب متعمد ذاكر للصوم فإنه في هذه الحالة يبطل صومه معروف. من أكل فلا شك أنه يفسد صومه، لكن هل لابد أن يكون الأكل هذا يعني أكل مفيد؟ لا يلزم، يعني يمكن يكون أكل مفيد أو غير مفيد، يقوي الجسم أو لا يقوي الجسم. فالمهم إذا أكل عجل وأكل تراب فإنه في هذه الحالة يفطر. أو شرب، سواء شرب شيء يفيد جسمه أو لا يفيد جسمه، يدخل بنفس الحكم أنه يفسد صومه. حتى ما شرب الدخان فإنه ضار محرم وكذلك يفسد صومه بذلك. وأما النقاش في موضوع التدخين، يعني غريب أن بعض الناس يعني يناقش فيه في قضية فساد الصوم أو لا. هو أصلا محرم ولا يجوز شرعا، وما دام محرم لا حاجة للنقاش في هذه القضية، يجب على هذا أن يتركه. أما قضية أن يقول أنا أعرف أنه محرم ولكن سؤالي هل يفسد الصوم أو لا يفسد، فنقول لا شك أن هذه هناك أجزاء تدخل إلى جوف الإنسان، تدخل إلى الصدر، وهناك أجزاء تدخل إلى جوفه، وإذا ثبت هذا فبالتالي لا يجوز له أن يشرب هذا الدخان وأن يفسد صومه. قال: واستعطى. السعوط هو إيصال الطعام أو الشراب أو الدواء عن طريق الأنف. يعني هناك أناس لمرض أو نحوه قد يصل، لأن الأنف كما تعلمون مجرى من المجاري إلى الجوف، وبالتالي إذا وصل دواء أو وصل طعام أو شراب عن طريق الأنف فإنه في هذه الحالة يعتبر قد أفسد صومه إذا كان ذاكرا لصومه متعمدا. أما لو كان ناسي أو كان مكره فلا يفسد الصوم. قال: أو وصل إلى جوفه شيء من أي موضع كان. إذا وصل إلى جوفه شيء من أي موضع كان، يعني مثل استخدام مثلا الآن الإبر، الآن تضع إبرة في الوريد مغذية، هذا الآن طعام يغني عن الطعام والشراب، فبالتالي الآن ما وصل عن طريق الأنف والفم، وصل عن طريق الوريد، يقول هذا يفسد الصوم. وصل إلى الجوف، فإذا وصل إلى الجوف من أي موضع كان فإنه يكون قد أفسد صومه. قال: أو استقاء فقاء، يعني إذا تعمد القيء، لكن لو أن القيء خرج منه بغير قصد منه، فإذا لم يبلع منه شيء متعمد فإنه في هذه الحالة صومه صحيح. أما إذا بلع شيء متعمد فإن صومه يبطل. لكن استقاء قاء رغما عنه ليس عليه شيء وصومه صحيح. أما تعمد القيء، كيف تعمد القيء؟ بعض الناس قد يأكل أكل ثقيل فيشعر يعني تعب شديد في معدته ولا يرتاح إلا بأن يستقي، فاستقاء. في هذه الحالة نقول قد أفسدت صومك باطل. أو استمنى، يعني أخرج المني، سواء كان بجماع أو بغير جماع فإن الصوم يفسد. إن كان بجماع سيكون الأمر أشد، وإن كان بغير جماع فهو حرام ولكنه ليس فيه كفارة ما في الجماع. ففي هذه الحالة الصوم يفسد. إذا نزل المني، إذا استنى نزل المني بلذة بدفق ولذة فهذا يعتبر مبطل للصوم. أما إنسان مريض خرج منه المني بسبب برد شديد أو مرض فهذا لا يفسد صومه. قال: أو قبل أو لمس فأمنى،
يعني الأول استمى بيده أو بجماع، هنا قبل أو لمس يعني باشر فخرج منه المني، فبالتالي هنا قبل أو لمس فأمنى نفس القضية هنا، ما دام نزل المني دفق بلذة فإن صومه قد فسد. يقول أو أمزى، كلمة أو أمزى هذا غير صحيح. المذي لا يفسد الصوم، يعني هنا لو أنه قبل فخرج المذي الصحيح أنه لا يفسد صومه، لو باشر وخرج المذي لا يفسد صومه على الصحيح. الذي يفسد الصوم هو خروج المذي، والمذي كنا تحدثنا عنه في عمدة الأحكام تكلمنا عنه. أو كرر النظر، يعني رجل ينظر إلى صور محرمة أو إلى زوجته، كرر النظر حتى ثارت شهوته فأنزل، قلنا بأن ما دام أنزل فإنه في هذه الحالة يكون فسد صومه على كلام المؤلف. لكن هنا هل فعل شيء؟ هو الآن نزل لكنه لم يفعل شيء. نقول الصحيح في هذه المسألة أنه إذا كرر النظر ثم استنى أو فعل فعلا احتك بشيء حتى نزل المني، ففي هذه الحالة بطل صوم من أجل المني، نزول المني. أما إذا كان كرر النظر ولكنه لم يفعل شيء فالصحيح أنه لا يفسد صومه. هذا يعني إنسان مثل التفكير، مثل الشخص الذي يفكر لا فأنزل لا يفسد صومه على الصحيح. ونفس القضية نقول إذا كرر النظر، وإن كان لا شك أن الأولى له يعني أن ينصرف عن الشيء الذي يفسد الصوم، فهو آثم لا شك في قضية تكرير النظر، لأنه إذا كان يمنع الشاب من القبلة احتياطا حتى لا يقع في المحظور، فإن باب أولى كذلك هذا إذا كرر النظر وهو يعلم من نفسه يعني هيجان الشهوة فلا يفعل. قال أو احتجم، الحجامة على الصحيح لا تفطر. المؤلف يرى أن الحجامة تفطر، وعليه الفتوى كثير من المشايخ هنا أن الحجامة تفطر، ولكن الصحيح أن الحجامة لا تفطر، هذا الصحيح، وهو قول جمهور العلماء. والدليل على هذا أن أنس بن مالك رضي الله عنه قد سئل أكنتم تكرهون الحجامة للصائم على عهد النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال لا، إلا من أجل الضعف. إذن الصحيح أن الحجامة لا تفسد، لأن لو كانت تفسد لقال نعم، كيف يقول لا إلا من أجل الضعف؟ معنى أنها لا تفسد، لكن نهي الصائم عنه من أجل أن لا تضعف جسمه فيضطر إلى الإفطار. لهذا نقول الصحيح أن الحجامة لا تفطر الصائم، هذا الصحيح. فالمؤلف يقول احتجم عامدا أو احتجم ثم قال عامدا ذاك لصوم فسد، يعني إذا فعل أي شيء مما ذكره سابقا. فالصحيح كما قلنا الحجامة لا تفطر، وكل هذه المفطرات إذا فعلها عامدا ذاك لصومه. أما لو فعلها ناسيا أو فعلها مكرها فلا يفسد صومه. كذلك لو فعلها جاهلا أن هذا يفطر، يعني إنسان أسلم حديثا وقالوا له يجب أن تصوم رمضان فصام، لكن ما كان يعرف مثلا أن الاستقاء يفطر، أو أن نزول أن الجماع يفطر، ما يعرف هذا لا يفسد صومه لأنه يجهل هذا الحكم، بخلاف الذي يعرف أن الجماع يفطر ولكنه لا يدري أن فيها كفارة مغلظة، يقول هذا يجب عليه صومه باطل. لكن إذا كان لا يعرف أصلا أن الجماع حرام، هذا يتصور في من كما قلنا أسلم حديثا لا يدري، فهذا في هذه الحالة يعفى عنه. يقول عامدا ذاك لصومه فسد، يعني فسد صومه، وإن فعله ناسيا أو مكرها لم يفسد صومه. طيب لو أكل ذبيحة، يعني دخل إنسان المطبخ ويعني فعلا مطبخ ما شاء الله كبير أحظى وقدر، وطبخ ذبيحة وجلس يأكل، وبعد أن انتهى وأكل تذكر أنه صائم، هل يفسد صومه ولا لا؟
أريد أن تجيبوا أنتم على هذا. لا يبطل صومه، لا يبطل صومه لأنه ناسي. إذا كان ناسي لحد كمله، هو كان ناسي. جايز. يقول إذا نعم صحيح كلام أختكم صحيح، يعني ليست القضية كما استغرق من الزمن في الأكل والشرب، قضية ناسي أو غير ناسي، ولا استغرق ساعتين 3 ساعات 10 ساعات مثلا وهو ناسي، لا إشكال، كلام على ناسي أو غير ناسي. وكلمة ناسي أو غير ناسي هذه يعني الإنسان أدرى بنفسه والله أعلم بعبده، ولذلك الصوم أمانة بين الإنسان وبين ربه عز وجل، ما أحد يستطيع يعرف هل هذا ناسي فعلا ولا كان كذاب. ولذلك يعني يمكن الإنسان يزعم أنه ناسي، يعني ندخل المطبخ نشاهد إنسان يشرب، فقلنا له رمضان أنت غير صائم؟ قال إيه أنا صائم، تصنع أنه صائم، يمكن يفعل ذلك. فهنا نحن ما نعرف أن الظاهر، لكن هو قد يكون كذاب والله سبحانه وتعالى يعلم أنه كذاب. لذلك نقول سبحان الله، لاحظ الصوم فريضة من الفرائض وهي أمانة بين العبد وبين ربه. نفس القضية في الصلاة، فريضة من الفرائض، أمانة بين العبد وبين ربه. ممكن يأتي إنسان يكبر ما يقرأ الفاتحة، ما يقرأ الفاتحة ولا يسبح ولا يفعل شيء، بس فقط يركع يسجد فقط من أجل مجاملة الناس مثلا، أو يصلي أصلا بغير وضوء أصلا. وبالتالي لاحظوا هذه العبادات أمانة بين الإنسان وبين ربه، ما ندري هل هو صادق أو غير صادق، هل هو فاعل لما أمر به أو لا. فإذا كان إنسان مؤمن بالله واليوم الآخر فإنه يفعل هذا. لهذا لو جاء إنسان وقال يعني الشيطان يأتيني ويقول أنت منافق، نقول له هل أنت تقرأ لما تصلي تقرأ الفاتحة؟ فيقول نعم. هل تتوضأ للصلاة؟ يقول نعم. طيب هذا يدل على أنك مؤمن. لو كان الإنسان منافق ما كان يعني يحرص على قراءة الفاتحة، من يدري قراءة الفاتحة وما قرأ؟ ما كان يحرص على قضية الوضوء، من يدري أنت متوضأ ولا ما توضأ؟ هل تصوم أنت في رمضان؟ قال نعم. يعني تحافظ على الصيام؟ نعم. طيب هذا يدل على الإيمان. لو كان منافق لما كان حافظ على الصيام، يدخل المطبخ يأكل ويشرب ما أحد يدري عنه، وقل لكم يتسمى أنه صائم كما يفعل بعض الناس. يعني هذه زوجة تتكلم عن زوجة تقول يأتي ويأكل في النهار، وعندما يخرج إلى عمله يعني يرسل له هو يقول ليس لنا الإفطار، يعني ليفطر مع الناس، فأمام الناس يظن أنه يفطر وأنه صائم، وهو يأتي يأكل ويشرب كما تشهد زوجته. فبالتالي مثل هذا الإنسان الناس لاحظوا ما عرفوا حقيقته، لكن الله علام الغيوب. ولهذا يعني ماذا سيستفيد هذا الإنسان لو أن الناس اعتقدوا أنه صائم؟ ماذا سيستفيد منه؟ لكن كم عليه من العقاب عند الله عز وجل. لذلك الإنسان يراقب ربه عز وجل ويجتهد في هذا، فكما راقبت الله عز وجل في الصيام راقبيه في بقية الأعمال. إذا كان الإنسان فعل المفطر جاهلا أو ناسيا أو مكرها فإنه لا يفطر. أما إذا كان عامدا عالما ذاكرا فإنه في هذه الحالة يفسد صومه. يقول المؤلف وإن طار إلى حلقه ذباب أو غبار أو تمضمض أو استنشق فوصل إلى حلقه ماء
أو فكر فأنزل أو قطر في إحليلي أو إلى آخره. طيب وإن طار إلى حلقي ذباب أو غبار، يعني إذا غير متعمد هو إنسان ماشي في الطريق وفيه غبار فأصبح الغبار يدخل في فمه وفي أنفه، هذا ليس عليه شيء، أن هذا أمر أكره. كذلك أيضا إنسان يتكلم والذباب كثير فدخل ذباب في فمه مثلا، شيء مستقبل لكن حصل، هذا نفس القضية ليس صومه صحيح. أو تمضمض أو استنشق فوصل إلى حلق الماء بدون تقصد منه فصومه صحيح. أو فكر فأنزل، كما قلنا هنا ما فعل شيء، هو ما فعل شيء في التفكير، وإن كنا نقول لا شك أن الأولى أن يصرف ذهنه عن هذا، كما أنه في النظر نقول في النظر يعني يمكن المسألة هناك أقوى بناء على أن النظر فعل منه. طب أنت تعلم أنك لو نظرت سوف تنزل، وبالتالي اصرف بصرك لأن هذا فعل منك. ولهذا لو قلنا بأنه عند تكرار النظر يعني إذا كان يعلم من نفسه أنه سينزل ومع ذلك كرر فسد صومه لأنه فعل شيء بإمكانه ألا يفعله. أما بالنسبة إذا كان كرر النظر وما كان يدري أنه سينزل فأنزل، فهنا نقول مثل الفكر، مثل الفكر. فإذا فكر نفس القضية لا يفسد صومه ولا ينزل، مع أننا نقول له الأولى أن تنصرف عن هذا وتفكر في شيء آخر حتى لا يفسد الصوم، أو حتى لا يتسبب في حصول شيء في صومك يكون بسببه وقوع خلاف بين العلماء في صومك هل هو صحيح أو غير صحيح. يعني الإنسان ينبغي أن يدع ما يشك فيه وما يوقع في الخطأ. قال أو قطر في إحليلي، إحليلي يعني ذكره، أو قطر في إحليلي أو احتلم يعني هو نائم نزل المني وهو نائم، احتلام نائم مرفوع عنه القلم فلا يفسد صومه. أو ذرعه القي يعني خرج القي رغما عنه، بخلاف الاستقاء هو فعل أخرج القي متعمد، أما هنا ذرعه يعني غلبه القي رغما عنه، في هذه الحالة لم يفسد صومه. قال ومن أكل يظن ليلا فبان نهارا أفطر. من أكل يظن ليلا فبان نهارا، كيف يعني؟ يعني أنا مثلا استيقظت في الليل نظرت الشباك مثلا وجدت ظلام فاعتقدت أن الليل باقي لا زال فقمت أكل، ثم وأنا أكل سمعت إقامة الصلاة، فالآن اتضح أن أنا كنت أظن أن خصوصا مثلا إذا كان كذلك ساعة المنزل التي أنا أعتمد عليها يعني لم أشاهدها جيدا، أو أنها تعطلت مثلا وشاهدت الساعة مبكرة، نظرت مثلا الساعة الثالثة فظننت أنه مبكر فأكلت وشربت وإلا تقام الصلاة. في هذه الحالة الآن أنا أكلت أظن الليل باق واتضح أنه نهار، فماذا نفعل؟ هنا يقول أفطر يعني فسد صومه وعليه قضاء هذا اليوم، ولكن هذا كلام غير صحيح. الصحيح أنه إذا أكل يظن أن النهار لم يخرج بعد فإن الأصل بقاء الليل، وعلى هذا فصومه صحيح، هذا صحيح أن صومه صحيح. يقول ومن أكل شاكا في غروب الشمس فسد صومه، هذا صحيح، كلام هذا صحيح. لماذا؟ لأن الأصل بقاء النهار، يعني استيقظت نظرت لا زال نهار وشاهد الشباك نهار لكن لا أذن المغرب أو لا، المفترض أن أتأكد هل أذن المغرب أو لم يؤذن، أما آكل مباشرة هذا غير صحيح. فهنا من أكل يعني يظن ليلا وبان نهارا، هنا نقول فسد صومه، نقول لم يفسد صومه. لماذا؟ لأن الأصل بقاء الليل. ومن أكل ظن أنه ليل، ظن أن الليل قد جاء وبان نهارا، فهذا نقول فسد صومه لأن الأصل بقاء النهار، والواجب عليه أن يتأكد هل غربت الشمس أو لا، فهذا عليه القضاء. انتهينا بهذا من مفسدات الصوم. طبعا كوننا يعني ما دخلنا في رمضان
الإنسان إذا دخل في رمضان تأتي أسئلة كثير في هذا. على كل حال أنا قبل أن انتقل إلى ما يتعلق بموضوع صيام التطوع أوجه لكم إذا كان عندكم أسئلة تفضلوا. السلام عليكم. الأكل معظم يوم التطوع يعني الواحد قام الصبح ناوي إن هو يصوم وبعدين جه بعد العصر والمساء وكل زي اليوم الواجب ده وبعدين كمل صيام. صحيح؟ عندك سؤال آخر؟ إيه؟ لا شكرا. طيب أختكم تسألي يعني باختصار سنقول ما ذكرناه في الصيام نفس القضية في الصيام الواجب ونفس القضية في الصيام المستحب. يعني تطوع أو واجب. إذا أكل وشرب في صيام التطوع صيامه صحيح، إذا أكل وشرب ناسي في صيام التطوع صيامه صحيح، إذا أكل وشرب ناسي في صيام الواجب صيامه صحيح. نفس القضية نفس الحكم. إذا استقاء متعمد في الصيام الواجب بطل صومه، كذلك في الصيام التطوع بطل صومه. فكل الذي ذكرناه هنا نفس القضية في الصيام الواجب وكذلك في المستحب. الفرق بين المستحب والواجب أن الإنسان في الواجب يجب أن ينوي من الليل. يعني إذا أردت أن أصوم غدا يجب أن يكون نيتي من الليل. لكن إذا بالنسبة للتطوع ممكن أن ينوي النهار. يعني نفرض مثلا أنت جيت المعهد مثلا وما أكلت ولا شربت، ثم مثلا بدا لك أن تكمل اليوم صيام، ما في مانع. يعني يجوز أن ينشأ الإنسان يبتدئ الصيام من النهار ما دام أنه لم يفعل شيء مفسد للصوم. لكن لو أني أكلت أو شربت ثم قلت إني أصوم، لا ما يمكن. ما دام أكلت أو شربت بعد الفجر ما يمكن. طيب لو أنا مثلا متعود أن أصوم مثلا الاثنين وما أدري أن اليوم الاثنين أكلت وشربت يعني كما أفعل كل يوم، لما ذهبت المعهد عرفت أن اليوم الاثنين. طب أنا متعود أصوم الاثنين لكن نسيت أن هذا اثنين، فهل أكمل صومي؟ نقول لا، لأنك فعلت شيء يفسد الصوم وهو يعني يضاد الصوم وهو الأكل والشرب في النهار بعد طلوع الفجر. لذلك نقول فات عليك اليوم، يمكن تصوم بكرة، يعني تصوم الثلاثاء كتعويض ممكن، ولم يكون مثل الاثنين. لكن فيما إذا كان إنسان يريد أن يصوم 3 أيام من كل شهر أو يحدث أن يصوم بعض الأيام فنقول لا مانع، الصوم يستحب لك أن يعني تصوم يوم بداله إذا شئت، بدله إن شئت، وإن لم تريد هذا فلا إشكال. طيب إذا ننتقل الآن إلى باب صيام التطوع. طبعا الله سبحانه وتعالى جعل التطوعات من أجل إكمال الفرائض أولا، وثانيا من أجل الاستزادة من الخيرات. يعني هو في أي شيء نتنافس نحن ونتسابق. الله يقول وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة، ويقول وسابقوا، ويقول وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. طيب نحن في أي شيء نتسابق؟ في التطوعات. أما الواجبات الجميع يفعل الواجبات. نحن في الواجبات نتسابق في قضية إتقان الواجب. يعني أنا وأنتم كلنا المفترض نصلي الظهر مثلا، التنافس والتسابق بيننا سيكون في قضية إتقان دخول الظهر بخشوع بتأني إلى آخره. يعني هذا الذي سنختلف فيه نتسابق فيه. لكن مسألة الظاهر فهو في التطوعات، من الذي يتطوع أكثر ويصلي أكثر. لذلك من رحمة الله عز وجل وفضله وإحسانه حتى يكون التنافس وتسابق في الخيرات، الله جعل الجنة درجات وفتح مجال التطوع. تخيلوا لو كان فقط نصوم رمضان فقط ولا يشرع لنا أن نصوم غيره. فطيب إنسان يريد يتعبد، يريد أن يصلح خطأه في صيام رمضان، يريد أن يستزيد من الخيرات، فمن رحمة الله فتح هذا الباب، فيجوز الإنسان أن يتطوع بالصيام فله ذلك. يقول أفضل الصيام صيام داود عليه السلام،
كان يصوم يوما ويفطر يوما. طبعا هذا الأمر ليس سهل، أن يصوم الإنسان يوم ويفطر يوم ليس بسهل أبدا، لكن مع ذلك سبحان الله انظر داود ملك عليه السلام، ومع ذلك ما شغله ملكه ولا مسؤولياته عن الصيام، يصوم يوم ويفطر يوم. انظروا يعني كما قال الله جل وعلا اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. كان حريص عليه السلام على شكر الله جل وعلا على نعمه وفضله. فهذا أفضل الصيام، أفضل الصيام صيام يوم وإفطار يوم. قال وأفضل الصيام بعد رمضان شهر الله الذي يدعونه المحرم. شهر الله المحرم المعروف شهر محرم، هذا أفضل الصيام بعد رمضان. يعني ينبغي الإنسان أن يجتهد في الإكثار من الصيام في شهر محرم. وما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من 10 ذي الحجة. إذن 10 ذي الحجة الأعمال الصالحة فيها محببة إلى الله عز وجل أكثر. طبعا العمل الصالح في كل الأوقات محبوب إلى الله عز وجل، لكنه أحب في أيام 10 ذي الحجة. فالعمل الصالح عام يشمل كل عمل صالح، كل ما يحب الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة، ويدخل في ذلك الصيام، فيدخل في هذا الصيام. ولذلك الإنسان ينبغي أن يجتهد في الصيام في 10 من ذي الحجة. طيب كيف؟ يعني يصوم 9 الأول، لأنه لا يجوز صيام اليوم 10 لأنه يوم عيد، فيصوم من استطاع يصوم من أوله إلى يوم 9 فهذا أحسن. وأما يوم 9 فيوم عرفة له فضيلة خاصة كما تعلمون. يقول من صام رمضان وأتباعه ب6 من شوال فكأنما صام الدهر. صام الدهر كله، الدهر يعني معناه السنة، وليس الدهر يعني العمر كله، وإنما المراد به السنة. بالتالي من صام رمضان 30 يوم مثلا و6 من شوال، هذا 36 في 10 يعني 360، والسنة 360 يوم تقريبا. بالتالي يكون كأنه صام السنة كاملة في الأجر وليس في الحقيقة. يعني لو قال الإنسان أنا أصوم رمضان وأصوم 6 بعد رمضان كأني صمت السنة، وأنا علي كفارة صيام 2 شهرين متابعين، خلاص يعني يحسن 2 شهرين الباقي يصبح كأني صمت الباقين. يقول هذا لا يصح. مثل كذلك عمرة في رمضان تعدل حجة. لو قال الإنسان اعتمر في رمضان سقط عني الحج، لا، هذا في الأجر ولا يسقط هذا الفرض. لو قال الإنسان سأصلي في مكة يوم كامل، يعني مصيبة هذه إذا فكر الإنسان بهذه الطريقة. يعني أنا بلغني أن شخص من العجم لا يصلي، ولكنه في آخر الشهر يذهب إلى مكة يصلي 5 فروض. يعني سبحان الله، انظروا كيف إبليس ضحك على هذا المسكين هذا الجاهل، ما يصلي الصلوات وعلم أن الصلاة في مكة تعدل 100,000 صلاة، فخلاص في باله هو أنه والله ذهب وصلى 100,000 ظهر و100,000 عصر و100,000 مغرب و100,000 عشاء و100,000 فجر. خلاص يعني هذا أكثر من صلاة الشهر بالتأكيد. يعني كأنه الآن كل شهر يذهب، هذا معناه كذلك له يعني الآن أدى الفريضة وله باقي كذلك عند الله. هذا لا شك من جهله، هذا في الأجر والثواب، وليس معناه أنه يجزيه عن الفرض، وهذا واضح. لكن سبحان الله بعض الناس من جهله ويعني ضحك الشيطان عليه أن يسول له مثل هذا الأمر. وبالتالي نقول هذا في الأجر. فمن صام رمضان أتباعه 6 من شوال كأنما صام الدهر. فإنسان صام 30 يوم أو 29 يوم يأتي عن 6 أيام يعني يتساهل عنه، هذا غريب. يتعجب الإنسان عندما يرى شباب وأناس أقوياء ومع هذا تسأل هل صمت 6؟ يقول والله ما صمت. سبحان الله، كيف ما صام 6؟ صمت رمضان كامل، عنده 6 أيام لو صمتها فرصة، هذا عرض خاص يعتبر. تصوم رمضان 6 أيام كأنك صمت السنة كاملة، كيف تفرط في هذا الأجر وهذا الثواب؟ ولاحظوا 6 أيام من شوال ليس شرط أن تصومها متابعة، يمكن تصوم متفرقة. طيب بالنسبة للمرأة بعض الأوقات تحيض وقد يكون حيضها مثلا يعني 12 أو 13 يوم. طيب لو صامت 6
يعني هي لابد تفطر العيد. طيب لو صامت 6 من شوال مع 13 يوم هذه كم؟ 19 يوما. طيب صعب جدا تصوم من شوال 19 يوم. طيب نقول هنا كما ذكرنا سابقا أن المسلم عموما لو كان عليه أيام من صيام رمضان فالأفضل أن يصومها قبل 6. هذا الأفضل. إن كانت قليلة عليك يوم 2 3 أيام صومها أولا ثم صوم 6. لماذا؟ لأن هذه واجب والإنسان يبرئ ذمته من الواجب أو لا. لكن إذا كانت كثيرة ويشق عليه نقول صوم 6 لا إشكال ثم نقضي بعد ذلك. هذا الصحيح. يجوز للإنسان أن يصوم 6 ثم يقضي بعد ذلك. لماذا؟ طيب لماذا؟ نقول لأنه لم يتعمد الإفطار، إنما الشارع أذن له في الإفطار بعذر شرعي. وعلى هذا من تعمد إفطار يوم فإنه في هذه الحالة ما صام رمضان كاملا، فلو صام 6 لا يحصل له هذا الأجر لأنه ما صام رمضان، لم يصم رمضان، تعمد الإفطار في يوم منه. أما من صام رمضان أو أنه أفطر بعذر شرعي فإنه في هذه الحالة حكمه كمن صام. إذا مرض العبد أو سافر كتب له ما كان يعمل صحيحا مقيما. نفس القضية بالنسبة للحائض، يكتب لها ما كانت تعمل في حال طهرها لأنها كتب الله عليها هذا الأمر. وعلى ذلك فنقول الإنسان إذا عذر ولم يصم فحكمه كأنه في الحكم صام، في حكم من صام، فله أن يصوم 6 في هذه الحالة على الصحيح ولو أخر القضاء. وإن كان كما قلنا تقديم القضاء أفضل من أجل أن يبرئ ذمته من الواجب والواجب أولى. هذا بالنسبة لصيام 6. قال وصيام يوم عاشوراء كفارة سنة. يوم عاشوراء هو اليوم العاشر من محرم، اليوم العاشر من شهر محرم نسميه عاشوراء. هذا اليوم يشرع صيامه. وسبحان الله يعني أهل السنة يصومون هذا اليوم ويحصل لهم كفارة السنة فضل من الله عز وجل. والرافضة عليهم من الله ما يستحقون في يوم عاشوراء ما يصومون، لا يصومون، وإنما يحصل منهم النياحة، ضرب الخدود وشق الجيوب وضرب النفس بالحديد والسكاكين، يعني كما تشاهدون صورهم. نسأل الله جل وعلا أن يهديهم ويصلح شأنهم ولا يأخذهم أخذ عزيز مقتدر. فهؤلاء أضروا بالإسلام وأضروا بالمسلمين، ونقول أضروا بالمسلمين، أضروا بالمسلمين والعياذ بالله، وأضروا بالإسلام من جهة أنهم شوهوا سمعة الإسلام وحرفوا هذا الدين، حرفوا الدين والعياذ بالله. فهم قوم سوء، هم أشد على أهل السنة من اليهود والنصارى. وهذا كنا نقوله والناس يتعجبون ويرون الناس تشدد. الآن الواقع شاهد على هذه القضية أن الرافضة هم أشد على المسلمين من أهل السنة من اليهود والنصارى. لماذا؟ لأنهم أعداء الملة أصلا. هم في عقيدتهم أننا نواصب وأننا كفار، يعني هم يكفرون أصلا، وبالتالي في عقيدتهم أن الذي يقتل ناصبي له أجر عظيم عند الله، وهم يسمونه نواصب، يعني أننا ناصبنا أهل البيت العداء، يكذبون علينا ويصدقون ما كذبوا به. يعني يزعمون أننا نحن نعادي أهل البيت، نحن لا نعادي أهل البيت، نحن نحب أهل البيت. ثم بناء على هذا الكذب التي كذبوا عليه يرون أننا كفار، ثم بعد ذلك يحلون دماءنا. ونقول يعني إذا كانوا أحلوا دماءنا وكفرونا ليس الأمر يعني أصعب من قضية تكفير أبو بكر وعمر. أبو بكر وعمر رضي الله عنه الله شهد لهما بالجنة عن طريق النبي صلى الله عليه وسلم، قال والنبي لا ينطق عن هوى إن هو إلا وحي يوحى. هم يقول أبو بكر في النار وعمر في النار وعثمان في النار، 3 شهد الله لهم بالجنة عن طريق نبيه وهم يشهدون لهم بجهنم. ويقول أبو بكر الجبت وعمر هو الطاغوت، ويلعنونهم والعياذ بالله ليلا ونهارا ويتقربون إلى الله بلعنهم. انظروا مثل هذا الضلال المبين. فإذا كانوا سبوا أشرف الصحابة وأكرمهم
يعني بالله نحن عندما نسبح الأمر صعب، فبالتالي نحن عندما نسمع هؤلاء نقول الحمد لله الذي عافانا وما ابتلاهم به. أما أن نقول أن هذا هو الإسلام، أين الإسلام منهم؟ الإسلام منهم براء. الله جل وعلا أنزل أحكام، هؤلاء غيروها وبدلوها. السجود عند أعتاب الأئمة كفر برب العالمين. دعاء الأئمة يا علي يا علي يا حسين يا حسين، أين الله عز وجل؟ فعندهم شركيات كثير وعندهم خلل كبير، يعتقدون أن الأئمة يعلمون الغيب وأنهم يتصرفون في الكون وإلى آخر من الكفر والعياذ بالله. فبالتالي الذي يفعلونه في يوم عاشوراء هذا بدعة، لكنه أخف من الشرك الذي وقعوا فيه. وأنا أعتقد أن الله عذبهم بهذا في الدنيا بسبب كلامهم في أوليائه. فلاحظوا يدينون الله بإخراج الدماء من أجسادهم وضرب أنفسهم، وكلما كان الإنسان مخلص أكثر كلما ازداد ضربا لنفسه. فالحمد لله الذي عافانا ابتلاهم به. قال وصيام يوم عرفة كفارة السنتين. يوم عرفة هو اليوم التاسع من ذي الحجة كما تعلمون، يسن صيامه لغير الحاج. أما من كان حاج فإنه لا يسن، الأولى ألا يصوم، لأنه ليس أحرص على الخير من النبي عليه الصلاة والسلام، والنبي صلى الله عليه وسلم لم يصم هذا اليوم، فدل ذلك على أن الوقوف بعرفة أفضل من صيام عرفة وأعظم. لماذا؟ لأن في يوم عرفة كما تعلمون الدعاء مستجاب، والله باهي ملائكته بأهل الموقف، فلهم أجر عظيم وفضل عظيم. وعوض الله من لم يستطع الحج بأن يصوم يوم عرفة ويكون له هذه الأجر، وهو كفارة السنتين. أما الحج وهو كفارة كل السنوات، من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. وأما بالنسبة للأجر في الحج المبرور، الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. فلاحظوا فضل الحج، لا شك أنه عظيم، ولذلك الذي يتيسر له الحج ولا يحج هذا مغبون. مغبون الذي يكون متيسر له الحج ولا يحج. يقول ولا يستحب لمن بعرفة أن يصومه كما ذكرنا بفعل النبي عليه الصلاة والسلام. يقول ويستحب صيام أيام البيض. أيام البيض هو اليوم 13 و14 و15 من كل شهر. هذه القمر يكون فيها كامل، فسميت أيام البيض، يعني أيام الليالي البيضاء. فبالتالي من صام 3 أيام من كل شهر كأنما صام الدهر. 3 أيام تصوم من كل شهر الحسنة ب10 أمثالها، كأنك صمت في الأجر كأنك صمت الشهر كاملا. فالعاقل هو الذي يحرص على لا يصوم يوم متابع، أو حتى يصوم يعني يوم في أول الشهر ويوم في وسطه ويوم في آخره مثلا، يستطيع. فإن تيسر الإنسان أن يصوم فهذا أحسن. والاثنين كذلك يستحب أن يصوم الاثنين شكرا لله عز وجل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصومه ويقول ذاك يوم ولدت فيه وأنزل علي فيه. فبالتالي ينبغي الإنسان أن يصوم الاثنين إذا تيسر له ذلك. وكذلك الخميس، النبي صلى الله عليه وسلم كان يصوم الاثنين والخميس. والصائم المتطوع أمير نفسه. الصائم المتطوع أمير نفسه. كيف أمير نفسه؟ إن شاء صام وإن شاء أفطر ولا قضاء عليه، يعني الأمر إليه. أنا الآن إذا صمت تطوع ممكن أفطر، إذا أردت أن أفطر فلا إشكال، يعني لا يأثم الإنسان إذا أفطر، لا يجب عليه أن يكمل اليوم، فالأمر إليه. لكن إذا كان صيام واجب يجب أن يكمل. يعني المرأة لو استأذنت زوجها أن تقضي، يعني لا زال متسع من الوقت، واستأذنت قالت أريد أن أصوم غدا قضاء، فأذن لها، لا يجوز له أن يفطرها ولا يجوز لها أن تفطر إلا لعذر. أما إذا كان صيام تطوع استأذنت فأذن لها ثم يعني أرادها فنقول لا إشكال، لأن الصائم المتطوع أمير نفسه. فأنت كونك يعني تطيع زوجك في حاجتها هذا أولى من صيام التطوع ولك أجر. قال وكذلك سائر التطوع، يعني يقول إنسان أمير نفسه في سائر التطوع، لكن هذا الكلام ليس صحيح. يعني له أن يصلي أو لا يصلي، نعم، لكن هل لي مثلا إذا كبرت وصليت أن أقطع الصلاة لأني أنا
متطوع نقول لا ينبغي ذلك. لكن في الحج كذلك والعمرة كذلك، الله يقول أتم الحج والعمرة لله، ليس من حقي والله أحرم ثم أذهب وجدت زحمة وأنا متطوع أقول إذا أترك الإحرام، نقول لا، ما يجوز، يجب أن تكمل. لكن هناك تطوعات أنا أمير نفسي فيها، دخلت الاعتكاف ثم رأيت أني يعني أتعبت وأريد أخرج، ما في إشكال، ما يلزمني أن أكمل الاعتكاف إلا إذا كان نذرت، فإذا نذرت وجب أن أكمل. أما أنا متطوع فلا إشكال في ذلك. يقول إلا الحج والعمرة فإنه يجب إتمامهما وقضاء ما فسد منهما، لأن الله طبعا قال أتموا الحج والعمرة لله. يقول ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يومين، يوم الفطر ويوم الأضحى، هذه أيام العيد، فلا يجوز للإنسان أن يصوم يوم عيد الفطر ولا يجوز أن يصوم يوم عيد الأضحى، حرام، لا يجوز، لا يجوز الإنسان ذلك، ولو صام صومه باطل لا يصح. ونهى عن صيام أيام التشريق. أيام التشريق أمر النبي صلى الله عليه وسلم بإفطاره وقال هي أيام أكل وشرب، فلا يجوز صومها كذلك، يعني الإنسان لا يصوم أيام العيد وكذلك أيام التشريق، وهي اليوم 11 وال12 وال13 من ذي الحجة، من شهر ذي الحجة، إلا أنه رخص في صوم للمتمتع إذا لم يجد الهدي. يعني الإنسان اعتمر يريد أن يكون متمتع ولكن ليس عنده قيمة الهدي وليس عنده هدي، في هذه الحالة ماذا يفعل؟ نقول صم 3 أيام بعد العمرة و7 أيام إذا رجعت إلى أهلك. طيب هو ما صام بعد العمرة، ما كان يعرف أو ضاعت منه أمواله، ففي هذه الحالة يصوم 11 وال12 وال13. يقول وليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان، هذه ليلة القدر، يعني الإنسان إذا أراد أن يتحرى ليلة القدر فإنها في العشر الأواخر من رمضان وليست في شهر آخر. الصواب أن ليلة القدر في رمضان، والصواب أن في العشر الأواخر منه ويتحرى الإنسان في العشر، والصواب أن أرجع ما يكون في يوم في ليلة 27، لكن يمكن أن تكون في ليلة 23 أو 21 أو 25 أو 29، ويمكن أن تكون في ليلة 22 24 26 30. فبالتالي الإنسان يجتهد في العشر، يجتهد في قيامها طلبا لليلة القدر لفضلها ومكانتها. من قام ليلة القدر إيمانا حسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ولاحظوا قال في رمضان كله من صام رمضان إيمانا حسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، وقال في القيام من قام رمضان إيمانا حسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. لاحظوا الأجر نفسه في القيام ليلة واحدة فقط، من قام ليلة القدر إيمانا حسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. الآن للأسف الشديد ما أن تأتي العشر أواخر من رمضان حتى يشتغل كثير من الناس بتجهيز المنزل والعيد. المرأة للأسف تؤذي زوجها، السوق ما كملنا والعيد سيأتي، طيب أسأكم ولا كملت، يعني ليش لازم تكملي؟ هذا ليلة القدر أولى، الاجتهاد في ليلة القدر أولى، يعني أنت يفترض تكوني حريصة على التهيئ والعيد والتجهيز له قبل أن يأتي رمضان أصلا، بدل أن أكون في الأسواق في رمضان زحام وانشغال، بدل أن انشغل الدنيا انشغل بالآخرة في رمضان، هذا الأولى. حتى لو حصل نقص لا إشكال، ما المشكلة في ذلك، نكمل بعد أن ينتهي رمضان ممكن نكمل. فأما أني أنشغل في المنزل تغيير دهانات تغيير أساس والمنزل كله مقلوب ولا يستطيع إنسان يتعبد ولا يخدع هذا لا شك أنه غفلة شديدة من كثير من الناس للأسف الشديد. كأن الشيطان يؤزهم أز قبل أن يحبس، يؤزهم أز في آخر شعبان، وتبدأ الحركات وكل الأفكار في آخر شعبان، ويبدأ فعلا يقلب المنزل، ثم يدخل رمضان وهم مشغولين منزل، يفك الشيطان في العيد يجدهم لا زالوا في ليلة العيد أيضا كذلك مشغولين، يعني سبحان الله كأنه أشغلهم ثم رجع إليهم وهم لم ينتفعوا من رمضان جيدا. يتعجب صليتي القيام مع الناس أبدا ما استطعت والله، المنزل كله مقلوب، كنا نستعد نفعل ونفعل وفرحانة بماذا؟
فهذا حقيقة غريب. لذلك نقول المرأة الصالحة الرجل الصالح يجتهد أن يكمل ما يحتاج إليه قبل أن يدخل رمضان. يدخل رمضان هو متهيئ تماما لقضية العبادة واستغلال رمضان، ليس عنده استعداد أن يضيع أوقاته في مثل هذا اللهو واللعب والتباهي والتفاخر. وأما المغبون من الناس للأسف يفعلونها. بعضهم يقول الموضة ما تأتي إلا في العشر الأواخر. طيب يا أخي نلبس الموضة السنة الماضية، موضة السنة الماضية يلبس هذه السنة، ليس بالضرورة أن ألبس موضة كل سنة. ثم هذا الكلام موضة إذا كانت حلال، أما إذا كان فيها محرمات فلا يصح. على كل حال الذي يؤثر الآخرة على الدنيا لم يبالي بهذه الأمور، ومن كانت الدنيا عنده آثر فتجده والعياذ بالله يتعب نفسه ويضيع أوقاته وأعماره من أجل ذلك. بهذا نكون انتهينا فضل الله عز وجل ما يتعلق بالصيام التطوع، ونتكلم عن الاعتكاف إن شاء الله في الدرس القادم. نسأل الله الجميع التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه. جزاكم الله خيرا وبارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.